السلام عليكم la famille ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، عدنا اليكم هذه المرة بالتحركات ديال عز الدين اوناحي وامين حارث اللي اليوم قدم assist جميل ورائع. في نفس الوقت جبنا لكم الهدف اللي سجلو ايوب الكعبي باش نختموا به هاد التحركات، خصوصا عز الدين اوناحي ما دارش شي حاجة اللي كتبرد القلب. المهم الاخوان ديالي، غادي نخليكم تشوفوا نتوما التحركات وحكموا واعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. ما كرهتش كل واحد فيكم شاف الفيديو بركنا على واحد like، بارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقائي الاعزاء، ما غاديش نطول عليكم، ندوزو مباشرة نشوفوا هذا الفيديو الجميل والرائع ونتلاقاو في النهاية ديالو كيف داير. اصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، ما كرهتكمش تبركونا على واحد like وتبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل جميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة، ما كرهتكمش تشتركوا في القناه، تفعلوا الزر ديال الجرس باش توصلوا دائما دائما بالجديد ديالنا. تهلاو ليا في راسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم.